السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. نبداو الشرح ديالنا. هاد الفيديو على حسابيت الديور اللي تيكونوا قدام وبغيتي تعاود ليهم الصباغه، الا كانت فيهم l'humidité وكانوا كيتقشروا، غادي نعم اسيدي تشد ال colle Griffy، غنية عن التعريف، معروفة كيخدم بها كلشي، تخدم برا والداخل. هاد ال colle راها مزيانة لكلشي، يعني ال mat وتقدر تزيد فيه ال colle، الا كان شريتي mat عيان تقدر تزيد فيه شوية ال colle و تيتيري وكيصحاح كيشد في الحيط مزيان. غادي تشد شوية د ال colle بحال هكا، انا راه عندي غير داك الفاص اللي بقى، اما الدار بحال هكا درتها كامل. هاد الدار فيها l'humidité، درت ليها بحال هاد الطريقة كاملة، كاع البلايص اللي فيهم l'humidité شديتهم وقشرت البلايص اللي غادي يتقشروا مزيان وحكيتهم ودرت هاد الطريقة هادي راها مجربة. غادي نشد ال colle القياس ديالي ونبدا نزيد الماء غير بشوية باش ما تطلقش ليا وتولي فيها les grains. غنزيد غير الماء غير بشوية باش تماسك مع بعضياتها. نخلط ال colle مزيان وغادي نشد ال ciment والرملة. ثلاثة الحوايج اللي كنديرهم انايا: ال ciment والرملة وال colle ال Griffy. هاد ثلاثة المواد راه كنخلطهم، كضربهم الحيط كيرجع الحيط بحال يلاه درتي ليه المرطوب عاوتاني وصحيح، وكيولي حرش باش يشد فيه، تشد فيه عاوتاني الصباغة ويموت ديك الصباغة اللي قديمة، تموت تقتلها ما تبقاش تنوض. ندير القياس ديالي مثلا، نحاول نقوي شوية ال ciment، يعني ملي تبغي دير الرملة حاول تقوي ال ciment وتخلطهم حتى تبان لك بحال ال ciment شوية قوية على الرملة. ونغربل، ضروري نغربل الرملة باش تحيد منا داك الحجار وداك العواد، فيها مسونة، فيها باش تبقى صافية باش دوز بال rouleau، حقاش غادي نضربهم انا بال rouleau. ماشي قبل ما ندير ال colle نخلطهم بعدا بجوج ما حدهم ناشفين باش يتماسكوا مع بعضياتهم. غادي نخلط الرملة وال colle، الرملة وال ciment عفوا، تيتخلطوا ليا مزيان. يا سيدي نعم سيدي، ونزيد ال colle ديالي، نزيد واحد شوية الماء لحقاش انا درت ال colle قاصحة. حاول تخليو ال colle قاصحة، راه كتبان لكم colle بيضاء قاصحة مزيان. ونخلط الخليط ديالي، ها هو جاهز للاستعمال. انا غادي نوري لكم دابا الحيط كيفاش غادي نخدمو بال rouleau بهاد الخلطة هادي العجيبة. نزيد واحد شوية ال colle. المهم عينك ميزانك، اغلبية قوي ال colle. انا راه غنخليها مخلطه قوية بزاف وكنزيدها ونحاول نزيد شوية الماء. انا دابا نمشيو للحيط نشوفو كيفاش. ها هو قشرنا دابا البلايص اللي غادي يتقشروا، قشرتهم بهاد الطريقة بحال هكا. راكم انا عاد تنوري لكم دابا كيفاش قشرتهم وحكيت بالكاغيط مزيان تحكيت وشطبت. هادشي راه درتو قبل la vidéo باش مبغيتش نطول لكم الفيديو. شطبت مزيان وجهزت الحيط ديالي، درت السكوتش في هنايا في ال faïence باش ما يطيحش، وانا نبدا شتي بحال كيجي بحال المرطوب، شي يرجع مرطوب. ها هو غير قاصح، ما واخا تبغي تحكو ما كيبغيش يتحك لك، كيقصاح. ودوك البلايص اللي قشرتهم رانا ضربت ال primation ودرت ليهم ال repoussage ديالي بال ciment بيضا وال colle نيت. تنخلط ال ciment بيضا، كنخلطها هي مع ال colle باش تقصاح. ال ciment بيضا وال colle كنخلطهم، ندير العجين ديالي ونتبع داك ال repoussage اللي قشرت، نتبعو باش نحيد داك، ما يجينيش بحال الحفرات، ما يبقاوش بحال الحفرات، خصني نغطيهم. صافي وكملت المسائل ديالي، وتخليهم مثلا بحال دابا ضربتي هادو تخليهم واحد 6 سوايع على الأقل، 6 سوايع باش ينشف على خاطرو وينشف مزيان. هو قد ما خليتيه ينشف مزيان قد ما كيقصاح. انا غادي نوري لكم دابا حتى اللي ضربت، وغادي نوري لكم واحد الحيط اللي حداه راه مضروب بالمرطوب. هذاك هذا هو، هذا راه مضروب بالمرطوب، وهذا ضربته انا بال colle aussi ماشي كتيبان. ودابا انا ضربت primation البيضاء راه كتبان، وانا دابا كنفيني، انا كنفيني دابا finition الاخر. ودرنا داك الضوايه شتوها نقصنا منها، جبنا مول الالومنيوم وزاد الضوايه باش ما يبقاش هاد الشتا تقطر هنايا كتدخل ليهم جهة الكوزينة. هادي راه هذا انا حداها راه كوزينة، وهادي راه ضوايه، قسموها خلاو الضوايه غير شوية. بقاش المهندسين دابا تيقولك خليو ديما التهويه وهادي، ولكن الانسان لحسن الحظ انه كيبغي المساحة، كيبغي فين ينعس، كيبغي يزيد بيت، هذا ما كان. المهم هو تشوف الحيط ديالنا كيفاش طلع، ها هو راه طلع تبارك الله ممتاز، صافي مقاد مريقل بحال ما كان حتى شي حاجة، وكيجي في finition مزيان وكيشد. شي دابا ال mat كيشد ليا مزيان بحال الحيط تنعاود تيولي حرش كيشاد مزيان. ها هو سيدي، انا غادي دابا نوري لكم، نزيد شوية الكاميرا باش تشوفوا مزيان كيفاش طلع. ها انتم ها الضوايه ديالنا كيفاش طلعت صافية مقاده، الحيط ناضي بحال الدار حتى هي، ها تابعه لهاد الشيء هذا. وها هي الكوزينة هادي. وكنشكركم، واللي ما متابعنيش يدير متابعه، وشكرا.